أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أياما معدودات. أياما معدودات. अब वक़फ़ करना है तो दो ज़ेर नहीं पढ़ेंगे लेकिन ता पढ़ेंगे। मादूदात معدودات. أياما معدودات. أياما معدودات. فمن كان فمن كان منكم مريضا منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخرى. अब वक़फ़ करने रा पर उखर। अब आकर فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين. अब वक़फ़ करना है مسكين. وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين. وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين. فمن تطوع خيرا فهو خير له. अब वक़फ़ करेंगे तो लाम ज़बर हा लह. فمن تطوع خيرا فهو خير له. فمن تطوع خيرا فهو خير له. وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. अब वक़फ़ करेंगे تعلمون. وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون.